هوني يا عمي، شنو هذا الخبر اللي انتشر بسرعة البرق؟ يعني برشلونة من تطلع من دوري الأبطال هي محققة الدوري، يعني المفروض ما له داعي تسوي فوضى بالنادي. اي برشلونة تسوي فوضى، يعني انا اقول لكم بنسبة 99% او بنسبة 98% سورلوث الى برشلونة بحال فشل صفقة جوليان الفاريز من اتلتيكو مدريد. سورلوث راح ياتي من اتلتيكو مدريد لبرشلونة الموسم الجاي، خذوها من عندي، لان لابورتا اذا اتعاقد ويا سورلوث النجم النرويجي اضمن لكم جماعة برشلونة 6 بطولات. اي راح تقولي شلون؟ اي اضمن لك البطولات المحلية والاوروبيه، يعني دوري ابطال اوروبا، كاس العالم للاندية، وكاس السوبر مال دوري ابطال اوروبا. وهسه انت اكتب لي بالتعليقات تكمل ما تكمل، كيفك انت بعد.